هذه نصيحة للجماهير الجزائرية. دخلتي المغرب، مرحبا بك، طلب التسليم، هذه بلاد ديال الشرفه. تحترم المقدسات ديال الدوله، تحترم الممتلكات ديال الدولة والممتلكات ديال المغاربه، وتتنتهي الحرية ديالك ملي تتمس شي حرية ديال شي حد واحد اخر كيما كان نوعه، ماشي غير ديال المغرب، كيما كان نوعه. اي واحد جا مرحبا به، خصك تحترم الحريات ديالو. والفوضى، بركة من الفوضى، راه طلعتوا لنا في راسنا. جلستوا شويه، طلعتوا لنا في راسنا. راه حنا راه ماشي، راه عندنا احياء سكنية في المغرب، ناس فايقين فايقين بكري خدامين، نتوما فيكم الفوضى وفيكم الصداع بزاف. حنا قاصينا، حنا الحي المجاور الملعب قاصينا معاكم، فيكم الفوضى بزاف. تبقاو تطلقوا الواي واي وتبقاو تلوزوا في الطريق. راه والدينا وخوتنا الصغار وولادنا ما مربيش هذيك الثقافة ديال التلواز في الشارع. حنا راه حنا راه مغاربه، راه بلاد الرجال، ترجلوا معانا. وحنا المغاربة راه ما تنشجعوا حتى شي فرقه من غير البلاد ديالنا. حنا بلد محايد. مغرب منظم كاس افريقيا، غادي ناجح الحمد لله كاس افريقيا. تنوجه تحية للسلطات المحلية ورجال الامن الوطني واي واحد ساهر باش ينجح هاد التظاهريه، راه غادا ناجحه. انما حنايا راه تنقاسيو معاكم، حنا تنامروا ترجلوا معانا وبركة من البساله والسلام. حنا تنشجعوا المغرب، واقرب محل ديال الرايات وهذا الشيء لل terrain مولاي الحسن هو المحل ديالي. ما عنديش شي رايه من غير الراية ديال المغرب. انا تنشجع رايه المغرب، حنا تنشجعوا الراية ديال المغرب وتنبيع الراية المغرب. انا ما عنديش شي حاجة اخرى من غير عييتو تقول يجيب الراية الجزائر، ما نجيبش رايه الجزائر. حنا عندنا رايه المغرب هي اللي تنبيعوها. هذا ما كان. الله ينصر سيدنا والله يحفظ بلادنا والله يبارك في عمر سيدي. تبيع غير الراية تاع المروك، هذا مشكل تاعك. بيع الراية غير تاع المروك. هاد المنتخب ماشي منتخب مروكي، منتخب افريقي، معناتها كاين بزاف البلدان اللي راهم جاو للمروك وجاو بدراهمهم. انا غادي نهضر مع على ولاد بلادي، كي راك تقول لهم ترجلوا معانا parce que حنا بلاد الرجال، معناتها راك ترخص في ولاد بلادي. حنا النهار الاول قلنا لهم ما تروحوش، بغاو يروحوا. الجزائريين يبغوا كرة القدم وما لا غالب راحوا. جزائري جاب دراهمه، ما جاش يطلب عليك. سمحت يا المروكي. وهذيك الفوضى راهي حاجة عادية، كي يربح المنتخب الجزائري نوضوا الجزائريين ويفرحوا بالطبل، هذه حاجة normale. وهذيك اللي راك تقول حنايا المراركه ما راناش نشجعوا من غير المنتخب المروكي، يا الكذاب، غادي ندير لك فيديو. بنات بلادك يشجعوا في فريق واحد اخر تاع افريقيا وبالغنى تاع الجزائر، سمحت، بالغنى تاع الجزائر. وماشي غير هما، عندنا بزاف الفيديوهات ورانا لامينهم. انا بغيت نزيد نطلبك، نزيد نسولك، كيما تقولوا نتوما المراركه، على تهضروا غير على الجزائر؟ على ما تهضروش على البلدان واحد اخرين؟ على دايرين الجزائر بين عينيكم؟ الجزائر جزائريين، جزائر جزائريين. خرج السبحة تاعك كي تروح تصلي، قول جزائر جزائريين تبون شنقريحه، جزائر جزائريين تبون شنقريحه. جزائري جاب لك سوسو، كيما ولاد بلادك اللي راهم عايشين في الجزائر بلا كواغط ويرسلوا الدراهم من الجزائر، يرسلوهم المروك لمواليهم باش ياكلوا شويه. راك تشرك في فمك. خلوا شوية الجزائر والجزائريين في بلاصتهم، خيما غادي نخرجوا لكم العيب تاعكم اللي راه صاري الان في بلادكم مع بنات بلادكم. ريحوا، شربوا طيريري وديروا كرعيكم في la glace.